أولغا بتصير أسيرة بحرملك اسكندر، واسكندر بيطلب منا أن تصير زوجته. آلتان بيجيب أنا لعند اسكندر، وأنا بتوافق تصير زوجة اسكندر إذا بيترك أولغا تروح. بس لا زواج أنا ولا سفر أولغا من تركيا ما كان بحسابات دينيس أبداً. محاولة قتل أنا بتفشل، ودينيس بتتعاقب وبيبعتوها على المنفى. اسكندر، ليش الحصان بيمشي بهالطريقة عكس البقية؟ يمكن لأنه بيتحرك مثل الحصان وبينط لوين ما بده. بس هذا الحجر الوزير. بأوروبا بيسموه كمان ملكة الشطرنج، رفيقة الملك بالمعركة. وشو بتعمل رفيقة الملك بالمعركة؟ بصراحة بتتحرك كيف ما بدها، بشكل مستقيم أو حتى مايل، وبالمسافة اللي بدها إياها، وعطول بتساعده للملك باللحظات الصعبة. عجبتني الملكة، بتروح لوين ما بدها. يعني ما بتخاف حدا يأذيها إذا كانت لحالها. أنتي ما عاد رح تخافي من حدا. دينيس رح تترك هاد القصر، وما رح تلاقي حدا يعمل مشاكل ومؤامرات ضدك. كيف يعني؟ عن جد رايحة؟ إيه، أنا نفيتها برا القصر. شكراً يا سلطاني. ادخل. عفواً يا مولاي، عمر باشا موجود بالقصر وطالب يشوف حضرتك. طيب خليه يفوت. مولاي السلطان، أنا تجرأت أرجع لهون أول ما عرفت إنه معاليك طلعت عايش واستلمت الحكم. بدي أكد على ولائي الكبير، وأنا جاهز لنفذ أي خدمة بتطلبها مني حضرتك يا مولاي. ممتاز. إذا هيك الموضوع، أنا في عندي مهمة جديدة إلك، وبتوقع إنه حضرتك الشخص المناسب لتنفيذها. تأكد إني جاهز لهالشي. أنا قررت كلفك يا عمر بالتحضير لحفلة العرس تبعي أنا وعروستي آنا. مولاي، أنا بأكد لك إنك ما رح تندم على تكليفي بهي المهمة الكبيرة. اسكندر، ليش كلفت هاد بالتحضير لحفلة عرسنا؟ ليش لحتى ما كلفه؟ ما بعرف، بس ما ارتحت له. شو طالع بإيدي أعمل؟ أنا مضطر إني أتعامل مع الحاشية الموجودة حوالي، وهاد عمر شخص كتير مزوق وعنده خبرة. بس أنا حسيته واحد كذاب وما بينوثق فيه. حتى لو كان هيك أنا بقدر اكتشف حركاته. أكيد أنت بتقدر، بس ليش ما بتقرب الناس اللي بتوثق فيهم ويلي فيك تعتمد عليهم؟ يعني مثل آلتان. بدي أطلب منك يا أنا إنه ما عاد تذكري اسمه قدامي مرة تانية. مو بقصدي. شو رأيك؟ روح وجيبها، أكيد ما رح تهرب منه، هي بتعرفني. لا، بعدين أنت بطلت خادمي. يعني شو ساوي هلأ؟ روح على بلدك، على روسيا. عبلدي؟ ايه بتمنى.
شو رأيك تروح معي؟ لا، أنا ما عاد روح على روسيا. مثل ما بدك. إما عندي إلك مفاجأة بتطير العقل. رح ينفوا دينيس خانم برات القصر. ماين جود. وأخيرا. بس لوين؟ أنا مو فارقة معي لوين، المهم تروح برات هالقصر. إما نحن ما عاد رح نشوف وشها مرة تانية، وهيك رح نقدر نعيش بأمن وسلام بدون ما نخاف على حالنا. قصدك نعيش هون بالقصر؟ إيه طبعاً. يعني أنت ما بدك يانا نرجع لقسطنطينوف؟ قسطنطينوف مدينة صغيرة وكتير مملة، حتى الدبان الموجود فيها بيموت من الملل. صدقيني الحياة هون بتسلي أكثر. بس أنا كان حلمي إني أترك هالقصر اللي بخوف وارتاح. حبيبتي إما، اللي كان مخوفنا بهالقصر هي دينيس. معك حق، مزبوط. طيب مو مشكلة، خلص أنت خليك بالقصر، أنا رايحة. إما استني شوي. طيب أنا ما بطيق قسطنطينوف، شو بدي أعمل لك يعني إما؟ الإيطاليين عم يقترحوا إنهم يعمروا لنا هون مصانع لتصنيع القماش، ومو مصنع واحد. حبيت الفكرة. فكرة حلوة، بس حاطين شرط إنه العمال اللي بدهم يشتغلوا بهالمعامل لازم يكونوا إيطاليين. هيك لكن. وعمالنا شو بدهم يعملوا؟ يعني يفتحوا تمهم للسما؟ لا، أنا ماني موافق على هيك اقتراح أبداً. بس هيك نحن رح نضل متخلفين وبدون صناعة، وأنا بشوف اقتراحهم كتير مفيد. تفضل. احترامي. قولي خان بيك، ليش اجيت؟ في شي ضروري؟ ايه، أنا ناوي سافر مشان دور على بنتي. قالوا لي إنها بروسيا. مو مشكلة، أنا ما رح أرفض لك هذا الطلب بما أنك أنقذت لي عروستي. مولاي من بعد إذنك بدي تبعت معي حدا يكون موثوق كتير. وليش لا؟ لكن أنا رح أبعت معك ألتان. ألتان، شكراً لحضرتك. لسه في شي؟ لا، فيك تروح. وهلأ شو بتحب إني رد على طلب الإيطاليين؟ تفضل. باشكرت بيك، عمر باشا وصل. ايه، خليه يفوت. عمر، باشكرت بيك. النفي تبعي ما كتير طول، وليكني رجعت لهون من جديد. هذا الشال تبعه يقول؟ بيقولوا الزمن بينسي الجرح، بس أنا لهلأ ما عم صدق إنه بنتي ما عادت موجودة. أنا حاسس بالوجع اللي بقلبك. خسارتها كانت قاسية. كانت رح تصير مرت السلطان، بس الله راد إنه تروح لعنده. ليش واقف؟ ارتاح. ايه، كل شي تغير فجأة. الصدر الأعظم بيتغير وبيبعتوه على المنفى، وكمان الخانم القوية تتقلع كمان من القصر، والشاب الصغير بيصير سلطان بيوم وليلة. بالأول كان في إلي وزن جوات القصر، بس هلأ الزمان تغير وراح، واسكندر بطل بحاجتي. معقول يكون الحاكم الصغير مو بحاجة لنصيحة ومساعدة من الناس اللي عندهم الخبرة مثلنا أنا وياك؟ اسكندر ما رح يقبل يسامحني من بعد ما قلعته من بيتي. لازم يكون عندك خبر يا باشكورت. الحاكم ما رح يطول بالحكم كتير.
اسكندر من يومه صحته مو منيحة. معقول هالحكي. بس مين اللي رح يستلم مكانه؟ بده يرجع ألتان؟ لا، ما عاد عندي رغبة يحكمنا هالانكشاري. لكان بدك يانا نراهن على قولي خان؟ بظن السيطرة عليه أسهل. عندك علم إنه اسكندر ناوي يتزوج؟ من نفس البنت الروسية اللي اسمها آنا، ما هيك؟ هي تركت بلدها وإجت لهون. اليوم كلفني بالتحضير للعرس تبعهم. يا الله، شو قصته الراكضين ورا الغربة؟ كأنه ما في بنات بتركيا بيستاهلوهن. صحيح. هلأ ما طلع قانون بيسمح للمرأة بالحكم؟ هون بلشت المصيبة. لا، هي بسيطة. إذا بيصير له شي للسلطان نحن بنقدر نتعامل مع هي الغبية آنا، بس قبل ما تجيب له وريث، لأنه إذا صار في وريث رح ترجع تتعقد القصص. أنا ليش حاسس إنه في عندك خطة جاهزة؟ بس بالأول لازم أقدر أقنعه لاسكندر إنه يسمح لإيما وشوتاف يتركوا القصر ويسافروا برا تركيا. ولما ما يكون في دكاترة مناح ممكن يصير أي شي بقلب هذا القصر، حدا يتسمم أو يصير وباء. بتوقع إنك فهمان شو عم بحكي. طبعاً فهمان. جاوبيني إما، عن جد أنتي وشوتاف ناويين تسافروا؟ خبريني إذا عم تخططوا لهيك قصة. بصراحة أنا كنت ناوية أسألك إذا بتسمحوا لنا أنا وشوتاف نضل هون بالقصر. أنتي عن جد بدك تضلي هون؟ إيه، إذا بتسمحوا لنا. شو عم تحكي؟ أكيد بنسمح لكم. عن جد؟ صدقيني بدون دينيس رح تكون الحياة بالقصر حلوة. أنا تمنيت من قلبي إنك تضلي. بابا بترجاك خلينا نكمل هاللعبة بوقت تاني. بعد ما تتزوج ما رح يضل عندك وقت تلعب معي. ايه بس مراسم العرس بعد شوي رح تبلش، لهيك لازم استعجل. على شو بتضل مستعجل؟ ما بكفي تسرعت وسمحت لقولي خان يروح يدور على بنته؟ شوفي يا، ما هو لازم يلاقيها. انت بتعرف شو معنات الواحد يخسر ابنه؟ أكيد بعرف، بس صار في عنا قانون بيعطي الحق للمرأة بتولي العرش، وهي البنت رح تكون المنافسة إلك. ايه بس لا تنسى انه في بيناتنا فرق كتير كبير بالعمر. بعدين انا ما عملت هالشي كرمال قولي خان، كرمال زليخة. هي رح تجن من الزعل على بنتها. إذا بتضل بهالطبع بحياتك ما بتصير حاكم. العواطف شغلة مو منيحة يا ابني. أنا هلأ صرت الحاكم، يا ريت تسمح لي قرر شو المنيح وشو السيء. لكان إذا أنت مانك بحاجة لنصيحة مني، فأنا ناوي بعد عرسك روح عيش بالجبل. ليش بدك تروح لهنيك؟ حابب ارتاح وشم هوا. القعدة الطويلة بالقصر عم تخليني اختنق. أنت لساتك مريض، برأيي ما في داعي نتسرع. أنا أخذت قرار، قعدتي هون عم تزيد مرضي. طيب شو رأيك ابعت معك دكتور من القصر؟ لشو؟ ما في داعي. بابا بترجاك لا تعارضني، أنا رح ابعت معك الدكتور شوتاف، هيك أضمن لصحتك. إرادة السلطان لازم تمشي على الكل. إذا هيك لكن خلينا نقوم. طلباتك أوامر يا مولاي. إما أنا كان بدي أقول لك. استنى، خليني أحكي بالأول. بدنا نضل بالقصر وأنا رح أصير الدكتورة الشخصية لأنا. مو من شوي قلتي لي بدك تروحي على روسيا؟ بس أنت كنت حابب تضل. شوتاف، أنا اللي بيهمني هلأ هو أنت. إما حبيبتي، أنت بتقبلي تتزوجيني؟ هذا كل يلي متأمله. هذا أهم موضوع عندي بالدنيا كلها. صدقيني أنت الشخص الوحيد الموجود بهذا القصر يلي بيعرف شو تعرف شو بده. أنا ما عم أفهم هي معناها إيه ولا لا.
دكتور شوطاف بدك تسافر. أنا هلأ كتير مشغول. قلت بدي سافر؟ لوين؟ بعد عرس السلطان انت رح تسافر على الجبل مع السلطان سليم. بس أنا ما فيني روح. أنا ناوي إني الفترة الجاية أتزوج. السلطان اسكندر هيك أمر. رح تسافروا فوراً بعد ما تخلص مراسم العرس. أنت لسه ما جاوبتيني. إيه؟ إما أنا رح ساوي كل شي كرمال أرجع لك، لو شو ما كلفني الموضوع. ارجع بأسرع وقت لأني ناطرتك. أكيد رح أرجع بأسرع وقت وما رح أتأخر أبداً. انت عملت كل شي طلبته منك؟ دينيس خانم ما عادت تبين بالقصر أبداً؟ أكيد يا مولاي. دينيس خانم هلأ صارت بعيدة عن هالمكان. ايه تمام. من هلأ صار اسكندر بحاجة إلك. حاولي إنك ما تشغليه بقصص فاضية. الزوجة لازم تكون سند لزوجها. حكي مزبوط. مزبوط، بس مو كل النسوان بينجحوا بهالشي. رح حاول انجح. تفضلي. على فكرة انت اليوم طالعة كتير حلوة. فعلاً انت أحلى بنت بكل هالدنيا. لأني فرحانة. وأنا لو تعرفي قديشني فرحان. بطلب من كل الموجودين يقدموا التحية لزوجة السلطان. أنا يا حبيبة قلبي. وأخيراً أنا وياك صرنا مع بعض. إيه، حتى أنا لسه ماني مصدق. لا لا، أنا كمان مو مصدقة. يلي صار بالعرس ما تخيلته، مثل يلي بسمعه بالحكايات. هالشي كان كتير حلو. بدي أتشكرك على كل شي. ما في شي بالدنيا أحلى من إنك تكوني معي، وإنتي هلأ صرتي مرتي. إيه، كنت عرفان إنه روحتي وراكي نتيجتها رح تكون حلوة. شو لسه ما نمتي؟ لا لسه.
أنا كنت ناطرتك. احكي لي شو اللي صار اليوم بالقصر وكيف كان العرس؟ كيف كان العرس؟ ما لحقت شوف شي، بس باركت له لاسكندر وأعطيته الهدية تبعنا. يعني أنت ما قدرت تلحق تشوف الاحتفال تبع الضيوف؟ حتى لو كنت رايح أبكر ما كنت رح شوف من العجقة. الكل كانوا عم يحكوا هنيك عن هالصبية الروسية اللي اجت لهون وتزوجته لاسكندر، وعن قريب رح نفرح لما أرجع أنا وبنتي. أنت رح تسافر على روسيا؟ أي. بكرة من الصبح بكير مسافر. ما تخيلت إنه اسكندر يقبل يبعتني، بس بده يبعت معي آلته. معه حق، الطريق كتير خطر. ايه، بس بتعرفي شو؟ عم فكر لما نوصل على الضيعة خلي آلتان معي. بلكي سوتنيك ما قبل يعطينا البنت بسهولة. بس يمكن ألتان ما بيقبل يتواجه هو وفيودر. هو بيكون أخو ماريسا. آلتان بالأخير بيضله انكشاري، وهو بيعرف كيف يتصرف. ما عنده شيء اسمه ماريسا، في بحياته بس السلطان اسكندر، وهو لازم يسمع كلمته، يعني رح ينفذ اللي بيقول له عليه. بس انتوا رح تكونوا اثنين، بلكي فيودر استنفر حرس الحدود. ساعتها هنن الخسرانين. أنا بوعدك إني رح أقدر أجيب بنتنا، حتى لو اضطريت أقتل كل الضيعة مع الزعيم تبعهم. أولغا سيفيليفنا؟ رومان، لا تعلي صوتك، ما بدي حدا يسمعنا. أنا ناوية أروح على روسيا على ضيعة حراس الحدود. شو اللي صار لحتى فجأة بدك تسافري؟ ما في شي لهلأ، بس كل شي وارد. بدي إياك تساعدني. بعرف من بعد السجن أنت ما عم تشتغل كتير، يعني ممكن تروح معي ببساطة. بصراحة حكيك مزبوط، بس أنا ما فيني أترك أبي. بتعرفي وقت يلي كنت بالسجن كان رح يموت من الزعل، وإذا برجع بختفي بجوز. لا تخاف، رح ترجع لهون. وشو إلي علاقة؟ ليش أنا؟ لأنه في خطر على حياة أكسانا، عم تفهم؟ شبهها أكسانا؟ لهلأ ولا شي، بس ما فينا نضيع وقت. قولي خان رايح لهنيك ليجيب بنته، وشكله حاطط الشر بعيونه. انت مو معقول يا زلمه الواحد حرام يكلفك تعمل شي كرماله. كل مره بقول لك على شغله بتعمل اللي براسك وبتفشل. ما ضل عنا حل غير انه نراقب المطحنه. كلاديفيا مرة عنيدة كتير، بس بتعرف مكان المجوهرات. طيب ليش ما فهمت علي؟ حتى لو عملناها ما رح يجينا منها غير وجع الراس. أكيم بروكلوفيتش، أنا فكرت بشغلة منيحة. ريح حالك، انت إذا بتفكر بينفجر راسك. اشرب. ليش هالحكي؟
كيفك أكسانا؟ لا تعلي صوتك، الأولاد نايمين. بدك شي؟ أكيد بدي. جيت أسألك عن موضوع. كيف صحة الأولاد اللي عندك؟ شو وينه زوجك؟ هو راح على شغله. بتعرفي إمتى ناوي يروح على تركيا؟ ما بعرف، بس لما يجي بسأله. اسأليه وخبريه إنه لازم يستعجل. وديري بالك على أولادك منيح. جايب لك معي أخبار بتهمك. شو هالأخبار؟ أخبار بشعة. الفندق تبعك هلأ طار. بيترو ناوي يخليكي تعيشي باقي عمرك على الحديدة. وأنت شو عرفك؟ لتكون حكيت معه؟ لا، كنت هنيك اليوم وسمعت حكي الناس، وهالحكي ما راح يعجبك بنوب. في إشاعة كبيرة إنه بيترو ناوي يخلي الشرطة يعتبروكي مفقودة بشكل رسمي، لأنه كل أملاك الزوجة لما تكون مفقودة زوجها بيقدر ياخدهم ويتصرف فيهم. لكن عم يقول عني مفقودة. طيب أنا رح روح لهنيك وورجيك كيف أنا مفقودة. إيه، منشان هو يقتلك ويدفنك بأرضك، وساعتها بتكوني مفقودة عن جد. طيب شو لازم أعمل؟ نحن لازم نكون هالفترة كتير أذكياء، لأنه بيترو مانو غبي. بتحبي إني ساعدك؟ مشان تطلب مني اكتب لك نص الفندق باسمك مو؟ شو بدي أعمل بنص الفندق تبعك هلأ؟ أنا بدي إياكي تعملي شغلة تانية كرمالي. شو؟ أنت معروفة بالضيعة، ما هيك؟ أكسانا؟ طمنيني، كيف الصغار؟ فيودور، كلاديفيا كانت هون من شوي. وشو اجت تعمل؟ سألتني امتى ناوي تروح على تركيا. بدها اياك تستعجل. اسمعني شوي. شو هالقصة؟ أنا حبايبي كتير خايفة على الأولاد. من شو انت خايفة؟ لا تردي عليها. الطريقة اللي حكت فيها خلتني خاف على الأولاد. شو بتقدر تعمل لهم أكسانا؟ خلينا نسافر، بترجاك لو فترة قصيرة. يعني لوين بدنا نروح؟ معقولة نترك بيت أهلنا؟ طيب شو مشان الحرس وأهل الضيعة؟ مشان هيك مرة بدي يترك كل شيء؟ لكن رح روح لحالي. انت خليك بالضيعة مع حرس الحدود. أكسانا بلا حكي فاضي. الأولاد أغلى شي عندي. خلص بقى، لا تفيقهم. ساعديني غسل.
كنت رح أوقع. لك أنت شو جابك لهون؟ أنت هون محلك. أنت شو عم تعمل هون؟ هذا أنت؟ ايه عن جد؟ هي ماريسا اللي جاية. ما توقعت اني ارجع اشوفها هون. شكلها ما اتفقت مع الاتراك ورجعت هربت. ماريسا، يا اهلا وسهلا. شو انت وياها؟ اكيد اشتقتوا لي، ما هيك؟ هلا صار في عندكم سيره تحكوا فيها. مرحبا ماريسا. شو أهلين تركتي سينكا. تركيا واجيتي؟ ايه تركتها. على طول ولا زيارة؟ رجعت على طول. قال رجعت على طول. بكره بتشوفوا رح ترجع هي ويورمالاي يلحقوا بعض. يا ريته لو ضل عايش مع هديك البنت، ما كانت رح تنكد مرحبا عليه. يا شباب. ليك يورمالاي، هلا انا عندي استعداد اطلع على الدورية كل يوم، بس مين بده يصلح لي سقف البيت ها؟ على طول هيك تحججوا، واحد بالسقف والتاني مرته عم تولد والثالث مريض. انتوا ما بتخجلوا على حالكم؟ معك 3 أيام لتخلصوا. يورمالاي. طيب ماشي. يورمالاي، دريت ماريسا رجعت على الضيعة. ماريسا؟ عن جد عم تحكي؟ هي اجت لحالها ولا لا، ما عم تحكي؟ لحالها، وقال راجع على طول. متأكد؟ يورمالاي؟ وقفلنا هون. شو وصلنا؟ ايه وصلنا. برأيي تتزوجي. انت رجعتي؟ هذا اللي رح اعمله. يورمالاي. شو ناطرني؟ ايه ناطرك. ما كل عمري وانا ناطرك، واخيرا رجعتي لي. شكلك نسياني وعدك. مو على اساس نتزوج ولا شو؟ لا تكون كلمه وقلتيها. لا ما نسيت. طلبني لأتزوجك. تقبلي تتزوجيني؟ أكيد بقبل. عم تمزحي؟ لا، امتى بدنا نساوي العرس؟ بالوقت اللي بدك إياه. إلى كم بكره؟ خلص لكم بكرة. بلا مزاح. امشي نروح نعزم العالم. يا عالم جهزوا حالكم، بكره حنتزوج انا وماريسا. إلهم وقت طويل مضبوبين، ريحتهم صايرة مو حلوة. هيك قلت رح شمسهم شوي. يعني ليش ما بتكبي كل هالكراكيب؟ ليش عم تقول عنهم كراكيب؟ هدول كلهم من جهازي ولساتهم جداد. بدي أعطيهم لبنتنا أولغا بس تكبر. شو ما دريت يا زعيم؟ اختك رجعت على الضيعة. ليك وينها؟ جاي لعندكم. شو عم تقول؟ ماريسا؟ ماريسا مع يورمالاي. تعالوا خبرونا، مشي الحال؟ مرحبا، كيفك ماريسا؟ وهلا بتمنى تشرفونا وتحضروا عرسنا. انتوا اغلى اثنين بحياتي، وانت يا فيودر رح تكون بدال ابي. بتمنى ما تقول لا يا سعيد. شو هالحكي؟ عم تمزحوا؟ بقسم لك. لك لازم هنيكم. تعال لعندي، تعال. شو هالاخبار الحلوه؟ فرحت لكم كثير. لك الف مبروك. بس امتى العرس؟ العرس بكره. عم تمزحوا؟ بعد كل هالنطره معقوله نتاخر بالعرس يا اكسانا؟ وانتوا ليش مطلعين اغراض البيت؟ شو ناويين تروحوا على المكان؟ لا بس كنا عم نشمسهم شوي. لازم نحتفل. تعالوا فوتوا لا على استنى، الخلاص. اجل الاحتفال، في عنا شغل كتير بعدين. تعالوا لعنا ناطرينكم. يبقى منشوفك المساء، ماشي؟ ماشي، خلصوا على السريع وتعالوا. جهزوا اللحمه للشوي اليوم ها.
شايفة شو مستعجل؟ عن جد في شي مو طبيعي. على شو مستعجل هالقد؟ ما عم بفهم. ليكون خايف تغير رأيها. على فكرة ما كانت رح تخسر شي لو طلبت موافقتك. انت بتضل اخوها الكبير. هي أبي ما كانت تسأل عن رأيه بشي. إذا هيك نحن ما عاد رح نروح لمحل، صح؟ عكسانا لوين بدنا نروح هلا؟ نحن لازم نحضر عرس أختي. لكن بعد العرس منروح. طيب خلص موافق. فيودور، أنا ما بدي أروح على العرس. وليش بقى؟ ماني حابة أترك الأولاد. خبري جارتك تقعد معهم. ما بتعرف شو ممكن يصير فجأة. ما بدي أتركهم مع حدا مشان ما يصير لهم شي. عكسانا خلص بناخدهم معنا. يعني شو بدنا نقول لماريسا؟ ماريسا ما رح تزعل. بتعرف إذا تركتهم لحالهم رح ضل قلقانة عليهم. لا تحاول تقنعني. سمعتي؟ ماريسا رح تتزوج يورمالاي وأخيرا. ايه بكره العرس. معقول قررت هالمجنونة تعقل وأخيرا وأخيرا؟ حكيك مزبوط. يمكن بعد ما تتزوج رح تبطل شغلة حرس الحدود منشان ما تتخانق هي وجوزها على المناوبات. شو عم تحكي؟ بيسترجي يعملها. لك ايه هي قوية وقادرة. بالذات كثير بيحبها وما رح يقول لها لا عشي. يا أهلا ليكي واضح قد ايه بحبها. ايه كثير بيحبها. أكثر من حاله. ليديا، شو صار معك؟ قدرتي تعرفي شيء؟ هلا اتركني بحالي. لا اسمعي، نحن مو هذا كان اتفاقنا. بدك تلعبي معي ما برجع لك اغراضك. انقلع من وشي انت والاغراض اللي انك انقلع من وشي. وقفي! شو هالمجنونة؟ الحق علي اللي اعتمدت عليها. يعني هلأ غوليخان مسافر؟ اليوم الصبح السفينة تبعه طلعت، شوي تانية بيوصل على روسيا. الله يساعد زوجك على هي السفرة. لما غوليخان يرجع لهون ومعه بنتنا رح يكون لنا حكي تاني. قانون وراثة العرش للمرأة رح يكون هو طريقنا للقصر. هذا القانون كان تحلم فيه دينيس، هي صاحبة هالفكرة. دينيس خانم ما عاد إلها وجود بالقصر. بنتي هي اللي رح تكون حاكمة الإمبراطورية وما حدا رح يقدر يمنعها من هالشي. وهلأ السلطان سليم كمان سافر. بتوقع انه هلأ صار الوقت مناسب لتتحركوا وترجعوا قيمتكم بالقصر. هلأ ما في غير اسكندر بقيان لحاله، وهذا خبرته مثل خبرة ولد صغير. رشيد أكيد عم يحاول يساعده، بس اسكندر مو كتير بيوثق فيه. انتوا نسيتوا آنا؟ عنا بنت كتير بسيطة، إذا قدرنا نتخلص منها اسكندر رح يسمع كلمتنا ويمشي مثل ما منقله. ما خطر عبالي انك توقفي بوجه آنا، بعرف انه هي كتير ساعدتك بروسيا. صح، بس هلأ نحن عم نحكي عن مستقبل بنتي الوحيدة، وهي اللي رح تصير حاكمة الإمبراطورية مثل ما توقع لها أيدنبرغ. أنت متأكدة؟ إيه أنا متأكدة. هي اللي رح تعطي لي العرش، والباقي كله ما له عندي أي أهمية. يعني أنت كمان مزعوجة من آنا. أنا ما كان بدي إياها تضل موجودة بهذا القصر، بس لهلا ما لقيت طريقة لأتخلص منها. أنا عندي طريقة.